من هذا التليفون إلى هذا التليفون 7 سنوات، ومن هذا التليفون إلى هذا التليفون 7 سنوات. هذا كان سبب حبي واستخدامي لأجهزة شركة أبل، وهذا كان أروع وأكثر جهاز قدم إضافات جديدة في الهواتف الذكية ونقلها لمستوى مختلف تماماً. وهذا بداية الحقبة القادمة لعالم الأجهزة المحمولة. معاكم أخوكم نواف السويد، وهذه مراجعة جهاز الآيفون 12 برو. بالنسبة لي كان جهاز الايفون 5S تحديدا واحد من اقوى الاجهزة اللي نزلتها ابل. كمية الاضافات اللي كانت موجودة بالجهاز والميزات اللي تم تقديمها، من دعم للبصمة، المعمارية الجديدة للمعالجات، التصوير، والكثير من الاشياء الحلوة اللي كانت تشكل نقلة نوعية في ذاك الوقت. وبعدها دخلنا في مرحلة شبه نقدر نسميها الاهتمام بالشكل ومواكبة السوق أكثر من إبهارنا بتقديم شيء جديد وغير مسبوق. نعم، من الآيفون 6 إلى الآيفون 11 برو كان في تطور كبير بالجهاز وبالنظام، لكن كنت أحس في شيء ناقص، في شيء مقيد أبل إنها تقدم شيء مبهر. تقديم شاشات جديدة، كاميرات قدراتها أفضل، بطارية تدوم ساعات أكثر، لكن ما في شيء يخليك تقول هذا الجهاز وهو اللي راح يغير مفهوم أو مستقبل تقنية معينة. مو نفس اللي صار مع الآيفون 5S اللي غير مفهوم المعالجة وقوة الأجهزة المحمولة مقارنة بالكمبيوترات، كذلك التصوير بالأجهزة المحمولة مقارنة بالكاميرات الاحترافية، ولا كذلك بطريقة الحماية للبيانات اللي تم استخدامها من خلال البصمة اللي يسمونها التاتش اي دي، كذلك طريقة الشراء والدفع من خلال التليفون. لكن مع الايفون 12 ابل رجعت بقوة لتغيير الكثير وتقديم اضافات راح تشكل نقلة كبيرة في عالم الاجهزة المحمولة، خلونا نقول الخمس او الى السبع سنوات القادمة. بداية راح اتكلم عن التصميم، عودة التصميم لتصميم الاجهزة المسطحة نفس الايفون 4 وال5 يعطيك ايحاء بان ابل عرفت ان علشان تضيف وتغير بالجهاز لازم تغير التصميم المنحني، وقدمت لنا تصميم مشابه بشكل كبير بتصميم الايفون 5 والايفون 5S مع الشاشة والجهة الخلفية المتوازية. وهالتصميم ساعد على ان ابعاد الجهاز تكون اصغر مع المحافظة على حجم الشاشة، ولكن لا، وبالعكس صارت اكبر ايضا. هذا الشيء ساعد على اضافة رقاقة شبكة الجيل الخامس اللي راح تكون نقلة كبيرة في كيفية التعامل مع الأجهزة ونقل البيانات ومشاركتها وكذلك استهلاكها، بالإضافة إلى أن المسكة للجهاز صارت أريح وأفضل وأقل خوف من أن الجهاز يزلق من إيدك أو أنه يطيح منك. وبما أن تكلمنا عن طيحة الجهاز والكسر، فمن بداية الآيفون 6 ومواضيع قوة وصلابة الأجهزة بالنسبة لأجهزة الآيفون حديث سنوي ما ينتهي، ومقاطع التكسير والوقوع مغرقة الانترنت. في هذا الجهاز أبل قدمت لنا تقنية تستخدم لأول مرة، وهي شاشات زجاجية بدرجة تبلور جديدة توصل إلى مرحلة السيراميك، وطريقة هندسية إبداعية بتعاونهم مع شركة كورنينج وصلت إلى مرحلة أنها هي تكون شفافة وليست باللون الأبيض. ومثل ما ذكرت أبل إنها أقوى ب4 مرات من الشاشات الزجاجية المستخدمة في الأجهزة الذكية الحالية، فهذا الشيء راح يعطيك حماية أكبر للشاشة من الخدوش والكسر. وبالنسبة للجهة الخلفية فهي لا زالت مثل الآيفون 11 برو أقوى بمرتين من الزجاج العادي، لكنها ليست بقوة الشاشة الأمامية للجهاز إذا طاح منك أو صار له شيء. الحين راح أتكلم عن المعالج. أول معالج بحجم 5 نانومتر في أكثر من 11.8 مليار ترانزستور بسرعة توصل إلى 2.9 جيجا هرتز ب6 أنوية.
2 للأداء العالي و4 للأداء المحافظ. وهني إذا تسمحون لي راح أخذ من وقتكم شوي نشرح شنو يعني هذا الشيء وليش هذا الشيء مهم وشنو أهميته بالنسبة للأجهزة الذكية. في السابق كانت المعالجات تتمركز في معالجة العمليات الحسابية وتنفيذ الأوامر والمهام، لكن حالياً ال SoC أو السيستم اون شيب ما صار بس معالج وحدة مركزية CPU، ولكنه صار شيء أكبر بوايد من هذا الشيء. صار معالج وحدة مركزية ومعالج رسومي ومعالج صور ومحرك عصبي، وكذلك معالج للحماية ومسرعات تعلم الآلة وكذلك الذكاء الاصطناعي. فتخيل معي لما انطرح جهاز الايفون 5S بسنة 2013 كان المعالج بحجم 28 نانومتر، الحين بعد 7 سنوات وصلنا إلى 5 نانومتر. فاللي كان يسوي المعالج قبل 7 سنوات ب5 دقائق الايفون 12 الحين يسوي لك اياه باجزاء من الثانيه وبمعدل يتخطى تريليونات العمليات الحسابيه في الثانيه. فلما يكون عندك معالج بهذه القوه حاليا انت تضمن انه راح يدوم معاك لعمر وفتره استخدام مو اقل من 5 إلى 7 سنوات، وهذا كاقل تقدير، وهذا شيء جدا جدا ممتاز. يكفي كلام فريكس ونيردز بالتكنولوجيا، نرجع الحين ونتكلم بشكل عام. خلونا نشوف أداء هذا المعالج. أول شيء راح نلاحظ السرعة الكبيرة في عمل النظام والاستجابة للتطبيقات والألعاب كذلك بشكل وايد كبير ومحسن عن السابق. ومع تحديثهم وتقديم تطبيقات وألعاب جديدة راح فعلا تحس بالفرق وبقوة هذا المعالج وشنو اللي ممكن يقدم لك إياه لما تجمع قوة المعالج مع سرعة الإنترنت. لما بإذن الله تشتغل عندنا شبكة ال 5G راح فعلا تشوف الفرق بشكل واضح جدا، وهذا اللي ساعدهم إنهم يقدمون لعبة مثل لعبة League of Legends على الأجهزة المحمولة وخاصة الآيفون، وراح تتوفر قريب بإذن الله. راح نشوف أمثال هذه اللعبة وايد بالمستقبل بفضل دعم شبكة الجيل الخامس ومعالج ال A14 الجديد. الحين نتكلم عن الكاميرا، وما أدراك ما الكاميرا. في الآيفون 11 برو كانت الكاميرا جدا جدا رهيبة، وسويت أكثر من فيديو عن هذا الشيء تقدرون تشوفونهم. أداء الجهاز والكاميرا كان شيء جدا رهيب وخيالي وجبار. بالآيفون 12 برو تم تطوير وتحسين الأداء والقدرات للعدسات بشكل جدا ملحوظ. فالحين ميزة الديب فيوجن لتحسين الصور صارت بكل العدسات، وهذا راح يعطيك صور أجمل بالإضاءة الخافتة والتصوير الليلي بشكل وايد كبير. وبالنسبة للتصوير الليلي هذا هو أكثر شيء تم التركيز عليه وتحسينه بشكل خيالي. صار عندنا نمط التصوير الليلي أيضا بكل العدسات، الفوكس صار جدا رهيب والعزل وايد أحلى بفضل ماسح اللايدار اللي موجود في الايفون 12 برو، اللي راح يكون له استخدامات كبيرة وعجيبة بالتصوير وبالواقع المعزز. ومثل ما تكلمت عن التصوير الليلي والروعة اللي عدلوها والتعديلات اللي تمت عليه، التصوير الليلي الحين التباين والألوان والواقعية والوضوح والحدة بالتفاصيل الموجودة في التصوير الليلي شيء صراحة ما أدري شو أقول لكم، شيء وايد قوي. لازم تجرب الجهاز وتشوفه بعينك عشان تعرف مدى التطور اللي حصل في هذا الشيء. فتجربة وايد ممتازة كانت، والتصوير فعلا صار شيء جدا رهيب. قبل كنت لما تستخدم التليفون بالإضاءة العادية أو بالصبح تصويره وايد حلو، ولكن التصوير الليلي دائما كنت أتفادى أن أنا أصور بالآيفون بالتصوير الليلي، لكن الحين ودك بس تطلع بالليل بس عشان تصور بالتصوير الليلي اللي موجود بالايفون. فبرافو ابل على اهتمامكم في هذا الجانب وتعديل التصوير في الليل بالكاميرات. ايضا مثل ما تم الاعلان في المؤتمر بان الكاميرات والتصوير راح يدعم صيغه الرو، التصوير بصيغه الرو تحت مسمى البرو رو من شركه ابل، اللي راح يتوفر قبل نهايه هذه السنه. ممكن في ابديت راح ينزلونه راح يكون في هذا الشيء، ممكن 12.3.4، يعني ننطر ونشوف. ولكن مثل ما قالوا انه راح ينزل وراح تقدر من خلال الكاميرا العاديه ان انت تصور برو بكل التفاصيل اللي موجوده في ملفات الرو
من خلال الكاميرا بدون برامج إضافية أو من الستور. والحين راح نتكلم عن تصوير الفيديو. وبالنسبة لتصوير الفيديو فالآيفون 12 برو راح يكون إضافة رهيبة وجبارة حق الناس اللي تحب تصور فيديو بالتليفون. الثبات والصوت والألوان شيء وايد ممتاز، خاصة أن كاميرا الآيفون هي حاليا، أو كاميرا الآيفون 12 برو هي أول كاميرا في العالم في الأجهزة الذكية وفي الكاميرات الاحترافية اللي تصور بصيغة الدولبي فيجن، وهو نوع من أنواع تصوير ال HDR الهاي دايناميك رينج بدقة 4K 60 فريم بير سكند، 60 إطار بالثانية. بس هني لا كمل، مو 8 بت، 10 بت حق الألوان. شنو يعني 10 بت؟ يعني أكثر من 700 مليون لون راح تقدر تصوره في الفيديوهات اللي انت تصورها بتليفونك، مو بكاميرا احترافية. المميز أكثر إنه يصور ويعرض لك هذا الشيء لايف وانت قاعد تصور، وانت قاعد تاخذ الفيديو وتشوفه بتليفونك HDR، ما له داعي ان انت تسوي اي شيء. وطبعا اذا كان هذا الشيء ال HDR مو مهم عندك وما تحب ان انت تصور بهذا الشيء، تقدر ان انت توقف هذا الخيار باعدادات الكاميرا في اعدادات التليفون. وبالنسبة حق الناس اللي مهتمة بتصوير الفيديو، بس حبيت اقول لكم ان حاليا لازم تعرفون ان ما في برامج تعديل للفيديو مثل البريمير او الفاينل كات تدعم الصيغ او تصوير ال HDR الدولبي فيجن اللي صوره جهاز الايفون. فاذا جيت تبي تعدل في هذه البرامج راح تلقى عندك التباين والاضاءه عندك وايد راح يكون بلو اوت بالفيديو، ما راح يكون وايد واضح، فلازم تحوله وتغير وتحط. ولكن لان هذا الشيء وايد جديد ويحتاج وقت علشان يتم دعم الصيغ والتصوير، ولكن راح نشوف الدعم باذن الله ان شاء الله قريب. اللي واضح واللي شفته بأنه ممكن تعدل وتسوي كل شيء حق الفيديوهات ال 4K 60 فريم على جهاز الايباد، سواء كان ايباد اير، ايباد 8، اي ايباد باستخدام برنامج الاي موفي. الفاينل كات والبريمير ما يعدلون ملفات الدولبي فيجن، الايباد يعدل ملفات 4K 60 فريم دولبي فيجن. ما نو كومنت صراحة، ما ادري ايش اقول. هذا يبين لك قوة المعالجات اللي قاعد تقدمها ابل حاليا وشنو المستقبل اللي ممكن نشوفه منها. انزين، الحين راح اتكلم عن شغلة انا ما حبيتها صراحة في الكاميرات وما شفت احد تكلم عنها، وهي الليميتيشن اللي موجود بالعدسات وبالتصوير في وضع 60 اطار بالنسبة حق ال 4K. فاذا بتصور 60 اطار او 60 فريم 4K راح تلاقي انك ما تقدر تنتقل بين العدسات الا بحدود معينه على ال 60 فريم. فمثل ما احنا شايفين تقدر تنتقل من الالترا وايد، العدسه الالترا وايد الى 1.5، ما تقدر تطوف هذا الشيء. اذا تستخدم الوايد انجل تقدر تروح ل 2.5 تقريبا، بس ما راح تروح ابعد. اذا بتستخدم التليفوتو ما راح تقدر تنزل للوايد او الالترا وايد. فالليميتيشن هذا موجود فقط على ال 60 فريم ال 4K. اي وضع ثاني غير ال 60 فريم او ال 4K 60 فريم 24 30 او الفول اتش دي راح تلاقي الكاميرا تنتقل معاك بشكل طبيعي بدون اي مشاكل. ولكن هذه اتوقع انها هي مشكله في السوفت وير، ما اتوقع انها هي مشكله بالجهاز. راح تلاقي ان في عندك مثل طقه راح تصير معاك اذا حولت من الالترا وايد الى الوايد. فمن عدسه الالترا وايد الى الوايد لو تلاحظون راح تلاقون ان في عندنا مثل طقه خفيفه او شفت راح يصير في الزاويه مالت التصوير، مو سموث الانتقال نفس ما كان بالايفون 11 برو او في التصوير. لو حتى وانت قاعد تصور فل اتش دي او قاعد تصور ال 60 اطار ال 4K راح تلاقي ان التحول من العدسه الوايد او الالترا وايد الى الوايد ما في الطقه هذه. فاتوقع انها هي شيء بالسوفت وير، وانا كلمت ابل تواصلت معاهم دزيت لهم الفيدباك انه في هذه المشكله، وان شاء الله في التحديثات القادمه نشوف لها حل باذن الله. بشكل عام اذا كنت او كنتي من الناس المهتمه بالتصوير وتحبون تصورون بالتليفون والتصوير هوايه عندكم، هالتليفون ما راح يخيب ظنكم ابدا.
وراح يعطيكم نتائج رهيبة وصور احترافية. الناس أصلا ما راح تصدق إنكم مصورينها بتليفون. فعلا الآيفون هذه السنة قدم لنا أفضل كاميرا ممكن نستخدمها في أي جهاز محمول بدون نقاش. وبالنسبة للأداء والبطارية، صراحة أكثر شيء كان صادمني أداء البطارية. أول يومين الأداء كان سيء بشكل خيالي، اللي كنت مصدوم انه معقول انا قاعد استخدم ايفون ب 2020 كذي البطاريه ما تدوم معي اكثر من 5-6 ساعات. في شيء غلط. معالج 5 نانو، حركات وما ادري شنو، فاقل يعني 5 ساعات 6 ساعات القاها اقل من 15%. فاللي كان ماسكني ان الجهاز يشحن بشكل وايد سريع. فالجهاز باستخدام شواحن بقوه ال 20 واط يشحن معك لغايه 50% بنص ساعه، ويشحن معاك شحن كامل بساعة ونص. لكن بعد تقريبا 3-4 أيام بعد ما هدى النظام وعرف طريقة استخدامي، بدأ يتعدل معي الاستهلاك، وصار يعطيني التليفون تقريبا من 8 إلى 10 ساعات استخدام فعلي، ويقعد معي تقريبا التليفون بشحنة واحدة من 13 إلى 14 ساعة، هذا على حسب استخدامي، وهذا شيء وايد ممتاز. ومع تحديث ال 14.2 ان شاء الله راح تلاحظون تحسن اكثر باستهلاك البطاريه بعد التحديث للنظام وكذلك تحديث التطبيقات. هذا مع العلم ان شبكه ال 5G للحين ما تفعلت على الايفون بالكويت، وباذن الله راح تتفعل يعني بعد كم اسبوع ان شاء الله. اكيد بعد كم اسبوع، يمكن اذا انت شايف الفيديو باوله، لكن اذا شفته بعد كم اسبوع ممكن ان شاء الله تكون شغاله معنا. إذا نزل التليفون بشكل رسمي بالكويت بإذن الله راح تشتغل شبكة ال 5G على الآيفون، وإن شاء الله راح نسوي فيديو ونجرب الشبكة مع التليفون وشلون السرعة راح تكون معنا بإذن الله لما تتفعل وتنزل إن شاء الله. نرجع الحين نتكلم عن البطارية، والحين راح أتكلم معاكم عن هذا الشيء الجميل جدا، الماكسيف. فكرته مو جديدة لكنها عظيمة جدا بالنسبة حق التليفونات، وراح يكون بداية عالم جديد لطريقة الشحن للأجهزة. الماكسيف بدته أبل مع الماك بوك، والحين تم تقديمه مع الآيفون. الفكرة بسيطة جدا، شحن لاسلكي باستخدام تقنية الشي وباستخدام المغناطيس. الحلو بهذا الشيء انه يعطيك شحن سريع بقوة 15 واط، وهو دبل قوة الشحن اللاسلكي اللي عادة ما يكون 7.5 واط بالنسبة حق الشواحن اللاسلكية. الأجمل إنه ما له داعي تفكر أنت حاط التليفون صح على الشاحن ولا شوي متحرك يشحن ما شحن، لأنه بكل بساطة راح يلزق معاك بشكل وايد قوي. والأحلى والشيء اللي فعلا كان مخلي الشحن اللاسلكي مو عملي بالنسبة حق أغلب الناس، هو أن أغلب الناس تبي تستخدم التليفون وهي تشحن. الشحن اللاسلكي كان لازم انك تحط التليفون وما تستخدمه، لكن مع الماكسيف هالشيء صار ممكن، فتقدر تشحن التليفون بشكل لاسلكي وكذلك تقدر تستخدم التليفون بنفس الوقت. الشيء اللي ممكن يأذيك هو حرارة الجهاز أثناء الشحن اللاسلكي مع الاستخدام. هذا من عيوب الشحن اللاسلكي للأسف، لكن مثل ما لقوا لنا حل الشحن اللاسلكي واستخدام المغناطيس فيه، إن شاء الله مستقبلاً يلاقون لنا حل لحرارة الجهاز مع الشحن واستخدام التليفون بنفس الوقت. صراحة من فترة طويلة ما استخدمت جهاز آيفون وحسيت فعلاً بفرق وتغيير عن الجيل اللي قبله. الآيفون 11 برو كان حلو ممتاز، لكن ما حسيت بنقلة بينه وبين ال 10S. لكن بالنسبة حق الآيفون 12 برو فعلاً في تغيير، في وايد أشياء ممتازة تخليك فعلا تفكر انك تغير او تنتقل لهذا الجهاز او ان انت تقتنيه. فاذا كنت من الناس اللي مهتمة بالتصوير وتبي جهاز باحدث التقنيات وشكل جديد وشيء ممكن يدوم معاك ل4 أو 5 سنين وما تحس ان جهازك صار قديم، فعلا هالجهاز يستاهل الاقتناء. حتى نعم لو كان عندك ايفون 11 برو، وهذه يمكن اول مرة اقولها، ان حتى لو عندك جهاز الموديل السنة اللي طافت، هذا الجهاز يسوى ان انت تغير عشانه. تبقى حيرة اذا كنت محتار بين ال 12 برو وبين ال 12،
انتظر مراجعة الايفون 12 ان شاء الله، يعني كم يوم ان شاء الله، وقرر بعدها 12 برو ولا 12، اي جهاز فيهم وهو الاختيار اللي راح يناسبك. وبس، شكرا لكم على المشاهدة. لا تنسون إذا كانت هذه زيارتكم الأولى للقناة الاشتراك وتفعيل جرس التنبيه علشان توصلكم تنبيهات المقاطع أول بأول. وهذه حساباتي في شبكات التواصل الاجتماعي، تسعدني متابعتكم. شكرا لكم مرة ثانية، وسامحوني على الإطالة. نشوفكم إن شاء الله في الفيديوهات القادمة. مع السلامة.